وايد ناس يسألوني في الصيف متى أفضل وقت أسبح طيوري. الببغاوات ما تتحمل حرارة قوية خصوصا وقت الظهر، إذا سبحته بهالوقت ممكن يتعب وخطر عليه. أفضل وقت تسبحه إما الصبح قبل الساعة 10، يوم الجو يكون هادي ونسمة الهواء بعدها محمولة، أو بعد العصر الساعة 4:30، يوم الشمس تخف بهالأوقات الطير بيستانس وبتلاحظ نشاطه أكثر لأنه ارتاح. ولا تنسى بعد السباحة توفر له مكان ظل، لا تعرضه لمكيف قوي أو شمس مباشرة.